على المشركين حينما كان لهم أعين لكن لا يبصرون بها، لأنهم لم يبصروا الحق، رأوا بأم أعينهم كيف نزلت الكرامات والمعجزات والخوارق على النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤمنوا. هم يطلبون بأنفسهم معجزة من النبي صلى الله عليه وسلم، يرونها بأم أعينهم ثم يكذبونها. إذن هذه الأعين لم تكن أداة للخير، بل كانت أداة للشر، فسماه الله عز وجل لا يبصرون بها. والآذان إنما هي في حقيقتها تسمع كل شيء من خير ومن شر، فأراد الله عز وجل أن تبعد ما تسمعه من الشر عن أذية القلب والروح، وأن يحدث ما تسمعه من الخير نفعا في القلب وفي الروح. فإذا لم يحدث ذلك فإن الله سبحانه وتعالى جعل هذه الآذان في مقام كأنها لم تكن، ولهم آذان لا يسمعون بها. ثم قال الله عز وجل فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ثم قال الله عز وجل أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. لا تتصور أنه أكثرهم يسمعون أو يعقلون، إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا، لأن الأنعام غير مكلفة وهم مكلفون. ولذلك كان نظر السلف رحمهم الله إلى قضية كتاب الله عز وجل أنه كلما تقربوا من الله عز وجل بكثرة تلاوته وكثرة حفظه وتدبره وتفكره والعمل به والدعوة إليه كلما ازداد الإنسان إيمانا، عكس ما كان يخوفون أهلنا. مو يعني فترة ربما السبعينات أو اللي قبلها وقبلها الدين شوية في قلوب الناس ركيك، مو من النادر أن تلقى إنسان يصلي وإذا يصلي يعيبون عليه. فايش كان يقول لك لا تتدين، ترى اللي يتدين هو يتخبط، بينما هي العكس. الإنسان كلما كثر تدينا كلما صار أعقل الناس، لأن الله سبحانه وتعالى لم يضع للعقل مقياسا في قضية الماديات، بل العقل الحقيقي هو الذي يوصلك إلى الله عز وجل. وأما العقل الذي يبعدك عن الله عز وجل فكأنه ساوى عقول البهائم جلكم الله، لأنه لا يمكن أن يتصور أن إنسانا يرى بأم عينه القرآن الذي يسميه العلماء القرآن المنظور من الكون ثم لا يحدث له ذلك في قلبه إيمانا ويقينا. النبي صلى الله عليه وسلم كما تروي أمهات المؤمنين تقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة من الليالي مذعورا خائفا وهو ينظر إلى السماء صلى الله عليه وسلم، فقال لقد أنزلت علي الليلة آيات الويل ثم الويل ثم الويل ومن لم يتفكر فيهن. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. شوف، نظر إلى السماء، نظر إلى النجوم، نظر إلى الكواكب، نظر إلى الأنهار، نظر إلى البحار. ولذلك أعرابي جاءوا يسألونه وهو في البادية، وأهل البادية أهل صفاء وأهل فطرة سليمة، فيسألونه يقولون له بماذا تستدل على وجود الله؟ شلون تستدل على وجود الله سبحانه وتعالى؟ فقال إن البعرة تدل على البعير أجلكم الله، وإن الأثر يدل على المسير، فسماء ذات أبراج وبحار ذات أمواج وأرض ذات فجاج ألا تدلان على السميع البصير؟ سيدنا الإمام أبو حنيفة رحمه الله أراد أن يناظر بعض الملحدين، وكان هؤلاء الملحدين يشكون في قدرة الله وأن الله عز وجل موجود، كما يسمونهم سابقا الدهريين وفي زماننا الشيوعيين أو نحوهم. فكان هؤلاء ينكرون وجود الله عز وجل، فقالوا نتواعد معك في يوم من الأيام حتى نتناظر على وجود الله، لو تقنعنا لو نقنعك. فقال نعم، فتواعدوا معه في مكان ثم جاء متأخرا عنهم، فقالوا له لقد ضربت لنا موعدا فلم تأتي إلى موعدك. قال كنت أتفكر في شيء أهمني أمره كثيرا. ما هو هذا الأمر؟ قال تفكرت في سفينة رست عند الميناء، لم يكن فيها ربان ولم يكن فيها عمال، رست عند الميناء وأفرغت حمولتها ثم عادت وذهبت من حيث أتت. قالوا له أنت مجنون. قال لما؟ قال كيف تتصور أن سفينة ترسو من دون ربان وتفرغ حمولتها دون أن يكون لها عمال؟
قال بل أنتم المجانين. إذا لم تتصوروا أن سفينة من الممكن أن تفرغ حمولتها أو تسير من دون ربان، فكيف تتصورون بهذا الكون أن يكون من دون إله؟ هذه الأفلاك اللي تساوي مليارات عدها الإنسان فلم يستطع عدها، كيف يتصور أن يكون هذا النظام المتسق بحيث لا يضرب فلك فلك ولا يضرب كوكب كوكب ولا يمكن أن يختل نظام هذا الكون؟ أليس هذا يدل على أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا الكون بأمره، وأنه هو الذي رسم ببديع صنعه سبحانه هذا النظام العظيم؟ كل ذلك نكتشفه حينما نتأمل كتاب الله عز وجل. فلذلك إكمالا لموضوعنا البارحة في قضية كيف نعرف أن الله عز وجل قد قبلنا، ينبغي أن يكون واحدا من الأسباب التي تجعلنا دائما وأبدا على مسألة القبول هي قضية أن نزداد من الحسنات بعد رمضان لا ننقص. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما يسألون أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وعن الصحابة جميعا كيف كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة. ومعنى كونه ديمة أنه يفعل الشيء صلى الله عليه وسلم من الأعمال والطاعات فيدوم عليه مداومة. وهو الذي قال صلى الله عليه وسلم أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل. يعني إنسان يقوم في رمضان كل أيام رمضان يقومها جميعا، وبعد رمضان لا يقوم ليلة من الليالي. وإنسان يوميا يقوم ركعتين طوال السنة بل طوال العمر، أيهما أفضل؟ هذا الذي داوم على الطاعة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم علمنا أن نثبت الطاعة التي فيها. ولذلك قالوا من شروط العمل وأسبابه التي تجعل الإنسان يعرف كيف قبل الله عز وجل ذلك العمل من عدمه أن يعقب الحسنة حسنة مثلها أو خيرا منها. فإذا أعقب الحسنة السيئة فاعلم أن الله عز وجل لم يتقبل عمله. فلذلك ينبغي للإنسان أن يداوم بعد رمضان على كتاب الله، حتى لا ندخل في من يذمهم النبي صلى الله عليه وسلم ويسأل الله سبحانه وتعالى أن هؤلاء قد ضيعوا ما جاءهم الله عز وجل به. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ما نريد القرآن الكريم مجرد كتاب بركة قرأناه في رمضان ثم ينتهي رمضان. نريد كل واحد من عندنا يعاهد الله عز وجل اليوم سواء كان متعبدا قبل رمضان أو في رمضان أو بعد رمضان على أنه ما يكون أي غبار على المصحف. والغبار يحمل معنيين، المعنى الأول أنه أم البيت مو نظيفة ما نظفت عدل زين، ويحمل المعنى الثاني أنه إحنا هجرنا القرآن بالكلية، وهذا لا ينبغي أن يكون من المسلم. يقول سيدنا عثمان رضي الله عنه وارضاه لو صفت القلوب، لو أن قلوبنا صافية لله عز وجل وأرواحنا مسلمة لله عز وجل ما شبعت من كتاب الله. ولذلك عهد عن السلف رحمهم الله أنهم كانوا الواحد منهم ربما يقرأ القرآن كاملا في ركعة في صلاة الليل. أستغرب بعض الناس يقولون هذه نوع من المبالغات. وقبل يومين أنظر إلى واحد من الأطفال في إحدى مدن المسلمين سرد القرآن حفظا كاملا على الغيب من الضحى إلى صلاة العشاء، قرأه كاملا في جلسة واحدة من دون أن يكون هنالك مصحف أمامه. فإحنا ما نريد حفظ، نريد أن نعمل بكتاب الله عز وجل، ما نترك وراء ظهرانينا. مو يجي حكم الله عز وجل عندك وتتوقف عنه تقول أن هذا الحكم لا ينفعني، لأن هذا من عمل الشيطان وهذا من مشابهة أهل الكتاب. بل ينبغي أن يوضع كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على العين والرأس. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.